هاي الصورة اللي اضافتها. هسه صار الفيديو. وهذا صار الفيديو، خلاص، okay، صح، احسنت احسنت. فيديو راح ياخذ له. فيديو شيء حجينا، تدري يعالج الدواء عليك هسه، تقول اختفى علي بعد ما يطلع. يجي يطلع يوميا بالتلفزيون. هسه باكر عندي مقابله على المنار تطلع. المنار، حلو، جيد. ويوم الاحد عندي على العراقيه. حلو، لطيف، الحمد لله والشكر. انا ما اريد اشوش على الحكومه لانه عندي وجهات نظر، اخشى ان وجهات الشعب النظر ما عليه، تخلي على بالك. إيه، الشعب الان مستعد، بس قول هيك يقول. انا يهمني المصلحه العليا هسه. احسنت. ما احسنت. يهمني. بس المصلحه العليا وين صارت في الحجي؟ عندي وجهات نظر عند رايي، مو بالضروره كل اللي عنده واحد يحكي، الا انا اشوف لعل الله يفرج. مع الاسف، طبعا يسموهم اخوه يوسف، خلي على بالك، هذا لحد الان اقول لك اياها، اخوه يوسف اللي يسوي. بارك الله. لا، شوف هسه رسالة مشحونة بالكذب، كذب شلون؟ هسه الآن الكلام عند الدعاة.